يا كنترول يا كنترول، سجل لنا اقوى دخول، حسم الدلايل والفعول، ذا السعودي ما يزال. السلام عليكم شباب، وياكم انتي من قناة انتي ماينكرافت. بس اليوم مو وحدي، اليوم ويا علاو. على شلونكم؟ زينين اندي. طبعا اليوم فكرتنا بناء. تعالوا شباب، تعالوا تعالوا، راح ادوس على الزر واللي يطلع لنا راح نسوي. واخر علاوي، واخر علاوي. شنو الفكرة؟ بيت، روحوا بيت بيت بيت، كل واحد ياخذ له مكان بيت. تعالوا شباب، راح نسوي لنا فكرة حلوة، بيت بيت. لا حد، كله روح منطقتك، روح منطقتك، روح منطقتك. راح اسوي، خلي اسوي هنا، راح خلينا نبني لنا بيت حلو. 2,000 years later. متفاعل، شو يقولون؟ جبت متفاعل إيه، خوش خوش متابعين، متفاعل ولا لا؟ حلو، حاطين رسامة الشباب يا ولد. شو هذا فيديو 1000 like. والله عم ابطال يقدمون ابطال، شيء هاي شيء عندهم ولا لا؟ اسمع عيونهم شباب، اسمع عيونهم، اسمع عيونهم. هذا بيت دائما، هذا بيت دائما، هذا بيت كوارتي. نشوف نشوف بالنهاية من يفوز، نشوف. شيء اكيد شباب، انا محترف بناء، شيء اكيد راح افوز. نشوف نشوف بالنهاية شو تسوي. بيت عالي. هاي اول مرة نزلت اللعبة 2021 هيجي. ها كنت اسوي بيت diamond، تدرون؟ نرجع ونقول شباب لا تنسون ال like، وشنو هو؟ ال like والاشتراك. شباب يعني جاي اتعب ومنتج وهاي، ليش لك ما يحتاج فلوس، مو لا علش وعلاوي. ما تحجون علاوي عليش؟ شنو اليوم للصبح حاطيه صامت؟ ال like، ال like مو ما يأثر، ال like مو ما يأثر بشيء. كملوا كملوا، منتهين بالبناء مالتكم diamond و quartz. تعال نشوف نشوف. طبعا بناء راح يكون شباب مال العصر الحجري، يعني بيت كبير حلو. شوف ترى الاثاث همين سووه وما تدرون علاش. كل واحد يقيم الثاني ترى. واشياء شوفوا قيموا صديق، لا تقيمون يعني هيك شقي، لا تجامل. مو مجاملة. شوف بيت عجيب، بيتي واحد هذا glass، بيوتهم ما ادري شلون. شباب ذولي لواعيب 2000 وهسه. هذا من قريب عليه. واحد هاي بيوتهم هاي سويها وين؟ ما تقول لي. انت تشوف، انت ما تحكي عندي. هاي شوف شباب، بروح اشوف اللوك. اي والله حلو، راح اسوي هذا. وينك وينك؟ ها ما يصير غش، ما يصير غش، ما يصير غش، روح من هنا، روح روح روح، راح احاول اشوف هذا. بوي حط بيتي صغير، راح اسوي طابق. خلي طابقين، خليه لك، راح اسوي ثلاث طوابق. بيتك diamond. طابق diamond، علاش علاش diamond diamond؟ شباب شو تقول؟ شنو هاي الاصوات الغريبة اللي يمكم؟ اطلب يا ورده، اطلب منكم طلب؟ ها؟ اطلب من عندكم طلب؟ ايه؟ اكو صوت يمكم، هذا غير مكانكم؟ يا علش؟ ما وين ما واحد يمي. okay معلوم. راح اسوي بيت جدا جدا حلو، بيت من العصر الحجري. والله لا، والله لا لايق، يعني اللون حلو. ولا تنسوا راح اسوي بيت جدا جدا حلو، ان هذا البيت متدرب عليه، قلت لكم قبل الفيديو. وهذا البيت راح يصير احسن بيت ابني. طبعا بالبناء انا شباب ما اعرف بس هاي الاعدادات، وبال PvP ولا يعني الاشياء الثانية اعرف ذنيك الاعدادات. 2,000 years later. هذا تسوون طبعا الوقت ماكو وقت يا شباب، ولا وين صرت؟ إيه، هسه حلو. هسه شو نسوي؟ جيب لنا، هسه نشوف طبعا والله درج درج بلوكة بلوكة درج، من هنا نفس هاي بلوكة درج بلوكة بلوكة درج بلوكة. شنو؟ يلا. صار خلعت ورجعت. والله خليني احسب: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. شباب، هذا البيت هدية. شنو؟ شباب، صار خلل في هاي القياسات، طلعت غلط عندي. هلا كسرة وارجع ابني. اثنين، ثلاثة، أربعة، 10، 11، 13. واحد، اثنين، ثلاثة. يا ولد، ما ادري، يمكن والله بس احسه حلو، مو يعني كلش كلش، بس احسه حلو. هسه خلينا نرجع نقيس: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، اثنين، خشبتين درج. ولا تنسون اللايك والاشتراك. طبعا لا تنسون اللايك والاشتراك، اللايك والاشتراك مهمات عندي. خشبتين درج، خشبتين هناك من نفس الحالة، خشبتين درج، خشبتين اثنين درج درج. يلا سوي هيك. هسه شو تسوي؟ طيب، شباب، شنو رايكم؟ حلو ولا لا؟ اعطونا رايكم. هسه شو نجيب؟ نجيب يمكن انا ما سوي اثاث، انا ما سوي اثاث، يعني عادي خصموه من التقييم. يا ولد، يا ولد. اذا هاي تطلع لكم صورة قدامكم، هسه راح احط لكم الصورة. طبعا شباب، احس والله صار حلو كلش. خل اعطيش بعد على المساحة. okay، والله انا راح اكمل بس بدون اثاث. شباب، هنا هيات مثلا 100 او 50 قبل اسوي جزء ثاني. شنو رايكم شباب؟ والله بيتي راح يطلع كلش حلو، مو لا شباب؟ اعطونا رايكم بيت، اعطونا رايكم، اعطونا رايكم. والله حلو، كلش حلو، مو بس حلو. سوي هيك. عندي. ها حبيبي، مو قلنا ما يصير تجي. اي بس حيوصلون 100 like. والله شوف شوف، لا، 100 like سهلة عندهم لان هم اساطير اساطير، مو لو لا؟ ايه. سهلة هاي عندهم 100 like لان هم جدا اساطير. اتوقع عليهم 100 like، عندهم 200 like، يلا. لا، هاي يقدرون لها وشي اكيد من هم اساطير ويا احسن ناس بالعالم. اريدكم توصلون هذا يلا. هذا الفيديو 300 like. توصلونه 200، 100 like، المهم اي شيء، المهم بس تكون توصلونه شيء على مود نستمر. يعني هذا تحفيز إنه من جاي تشترك وتعلق وتقول استمر، هذا تحفيز. من يحط like واشتراك، ها شنو هاي جاي يحفزنا انه نكمل، مو لا عليش هذا قال لا. يا اسطى عندي. ها حبيبي. أوه. نرجع ونقول للمرة المليون، هو الحياة بس هذه بس المهم like والاشتراك، like والاشتراك، انت فعل زر ال like والاشتراك، مو لا، فعل زر ال like والاشتراك. طبعا احنا ما نسحب، انا ما اسحب ابد، احب يوتيوب وهاي، بس اذا صارت امتحانات. صوتكم ما مسموع، هذا حط توخر السماعات. مو قلنا لا حد يجي هنا؟ شنو راح احاول اكسر five ولا طلعك من ال game، طلعك من ال server. هسه هسه عندي. ها حبيبي، ها علش. مو تخلي بيته بس انظم، خلي بيته معاه تعدل عليه. مو خاف يصير شنو، يصير طويل، هو هذا اللي ما اريده. ايه انا بس انا. علاوي صوتك بيصير بيصدى. انا بحب المزاج. انت لا علش، انت ما حد يمك. علاوي علاوي علاوي، طبعا علاوي يمكن هذا الفيديو الثاني ما ادري الثالث يطلع ويانا، وعلش هاي اول فيديو لك ويانا، مو لا علش. لا. فشوية يعني نكثر نجيب واحد واحد ويانا بالقناة. نعدل هاي من هنا. انا ما راح اسوي شي ببيتي، راح اسوي بس شو اسمه، شو اسمه، لا باب واحد. حطينا هاي بابا. والله هسه نشوف هذا اذا صار حلو هيجي نسوي كل شبابيك هسه هيك. والله حلو يا ولد، هاي الاضافة حلوة. يلا تعال يا ولد، تعالوا نلتقي. طبعا علاوي ايش قد تقيم؟ عليش ايش قد تقيم علاوي؟ أقيمه 10 من 1. قصدك واحد؟ 10 من 1. علاوي قيمة 1 وانا قيمة 1، يعني قد يصير؟ يصير 2 من تعال، احنا خلينا نشوف علاوي. علاوي كل شيء ما نسوي، بعد شو نسوي؟ بس نكتب العلاوي، نكتب 2، نكتب علاوي وين؟ اثنين. علاوي حصلت اثنين. علش، تعال نشوف علش، تعال نشوف علش. علش لاكو اثاث، لاكو تفاصيل، بيت مو حلو يعني، مو كلش، بس حاطه diamond plate. يلا يلا عاري، جيب لنا صندوق وقف. علاوي قد تقيم علش؟ علاوي قد تقيم علش؟ 1 من 10. علاوي كاتب 10، وعلاوي قيمة 3. علاوي يعني يصير 4. علاوي حصلت 4. تعالوا على بيتي، شوفوا بيتي وقيموا. منا الباب، منا الباب، منا، منا الباب يا ولد. يلا. شو من جوا كل شيء ماكو. تعال من الخارج، من الخارج، من الخارج. شنو هذه ما مسوي سجل؟ تعال شوف من الخارج، من الخارج. يعني فوق مفتوح. ما صار عندي فوق مفتوح. ما صار عندي وقت. شنو رايكم بيتي؟ أمانة الله. إيه. شوفوا. صعدت. رايكم أمانة الله. ما تفليت. هذا يا فلشي. ها صار شي؟ يلا هاي قيم قيم. ها فلش فلش ومو فلش. يلا قيم قيم. 10 من 10. 10 من 10. وانت علاوي، وانت علاوي ايش قد تقيم؟ 100 من 10. لا لا صدق، 100 من 10. لا لا صدق صدق. 100 من 10. ايش قد تقيمون البيت؟ 10 من 10. ايش قد علاوي ايش قد؟ علاوي ايش قد تقيم بيتي؟ من 10 حبيبي. مبروك. مبروك. تطوير firework، firework هنا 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 firework. تعال تعال، خلنا الفيديو. تعالوا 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 تعالوا، خلنا الفيديو. تعالوا هنا على الكاميرا. ولهنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. وهنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون اللايك والاشتراك، والسلام عليكم.